Yeah. MWash. Yeah. Digi Design. هذه هي Algeria. كان الحيطة كاس قهوة ولا لتاية، وبدا تعس وتحسب هذا رايح هذا جاية. الحياة هي هي جاملة تتبدل، فوق الحجرة تحت شجرة مخبي في وسط الظلة وراها الحلة. احمد ربي مادامك حي، واقعد مع خاوتك السنة يطيح عليك الوحي. C'est ça la vie 24 heures décomptage. Algeria بلاد المعارف، بلاد ال trafic، بلاد ال chômage. Sinon رفد الكلاش وادخل في la guerre. روح روح للصحراء وكاجي في service militaire solitaire، لابس ال combat في يدك l'arme، الدعوة calme من داك ي déclencher l'alarme. كي تتوحش الدار اخرج روح دير بالك، calmer العجوزة قبل ما يزيد عليها الحالة. كي تقول لك وعلاه وليدي كنت قاري كنت شاطر، ياك الدبلوم في Algeria ولا محبة خاطر. هذه هي Algeria Algeria Algeria. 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 القافز دوكا فراها راهو شاف الشركة، ما يعرف يدير والو، عطاو له poste معرفة، فتحوا له الباب، زادوا فرشوا له ال tapis، باباه طالع قادر يقطع عليهم رحمة ربي، باش يديروا به l'affaire، يعيطوا له ال maître، شعلوا له ال feu vert وزادوا له في ال salaire، ما يعرف يهدر ni français ni عربية، باش يربحوا له الملاحة، زعما عطاو ترقية، راهي دخلت la paie، زيد له زيد له، راهي دخلت la prime، مدلوه مدلوه، السبت حد اثنين، absent absent، و directeur واش يقول؟ والو والو، والقاري راهو الهيك داير طبلة تاع الدخان، كره منها ما تجيب له واحد يميل في النهار. الشعب كامل مسطول كامل محروق كامل محقور، كامل كرهوا Algeria حبوا يحرقوا في البابور. Les techniciens les ingénieurs les mineurs les majeurs، راحوا باه يبنيو حياتهم بعيد ailleurs، واللي يقدر يوصل هذاك ساعة عنده زهر، والاخرين حكموهم ولا غرقوا في البحر. واللي قعد هنا وما قبلوش الشركات راه يكسر الحجر manœuvre في الشنطيات. المهم يجيب ال journée يخدم ويبريكولي، والعشية طرف الزطلاح والقمص يبدا يلوي. هذه هي Algeria Algeria Algeria. هذه هي Algeria Algeria Algeria. هذه هي Algeria Algeria Algeria. Algeria.